سلام تعنا هابلك كبرات سمعتي لوم سنة حدا التشيع 26 عام تمرت فرنجي كبعد ساوا استفلا كنا عتوبات زبط احنا لو عبيت ورتات حنا لكم قريبنا لنا عندار استاسينا لوم عمل لا إثيوبيا شبعة هجراو مرجع يكايدالو يكون امبر ذعاوي مرجع زي اب كل التجراي قالك فالات عفارن امحاران كم زي يكايد بورد مرجع افليطالو ناب سفيح تحسو زينا كنسجل مسرت بيراو بورد مرجع إثيوبيا زهاو مجلتي لومي قلت حاد سنة 2026 كاب زكايد ولو ناي مرطا مسرح تعمل 5 مليون هزبي نممرات تمزجيو يركب كابزياتهم توم 5.5 مليون تكون زيغاتا بديجيتال منجد اونلاين كمز تمزجو تغليصال املا هاجر لعلي 5 اي بي سنتر بولينج ستيشن دمص نبهاب تداليو الله عندما مينستر أبي أحمد جزاء سلفي بالسجننا بروسبرتي بارتي أمر جازي داعما يحجاو سلطان كلهم كم سخل تسفاي جول يخون مبر إذلهم ذكايد ولا مرجع بسنك زلة تنتاو تجبات بوليتيكا مسحابن أب كله فلات تهاجر كبات حيكاله ناب سمين شرق إثيوبيا ناب كل تجرا كدملس سنك دحركونات زي ترجع كونات بوليتيكا مسحابن أب كل تجرا يكون يكون لا مرجع مسرح حيكايد زلة بورد مرجع إثيوبيا مجو كونات سلذيل بلبل أب تجرا مرتا كم ذهلو الرجع جزوي كم زفلت هو حد بيلي فابكراو أو وانا تجرا نايبع بمحدارا ومحاورات بايتوتات ما ينمت يعزروا من قصاص مس فيدرال من قصدوا مسحاب مدات الزوبا زيادة أحلق لي هو يركب سلازم بتجرا كابلومي ذكايد ولا هاجراو بوليتيكا وركو وطاي كوينو اب كندناي مرجع ورتات اب علتاوي هوتو داغمن صفرت غيرو يركب كابز بتوسخي اب كلل امحار اول بسنك مسعطواس انو ዝግበሩ ግሽ ሸሞንተ ተቆናይ ምርጫ መረጣ ከምስ ተሰረዘ ተፈልይዳሉ ሕብረት አፍሪካ ዩኒየን ነዝሎም ዝካየድ ዘሎ ምርጫ ዝዕዘብ ጉጅለ ይኻል ዝብ ናይ ቀደም ፕሬዝዳንት ኬንያ ኡሁሩ ኬንያታ ዝምራሕ ጉጅለ ተዓዘብቲ ሕብረት አፍሪካ ኣብ ዝተፈላለዩ ክልላት ተዋፊሮም መስርሕ መሃብ ድምጺ ምቁጣር ምእካው ውጽኢታት ክዕዘብ እዩ ውጽኢት ዕለቶም እውን ድሕር ክልተ መዓልቲ ማለት እውን 3 ሰነ 2026 ሓፈሻዊ መግለጺ ክውሉ እዮም ኣዋና ከተማ አዲስ አበባ ሓዊሱ ኣብ ዝተፈላለዩ ዓበይቲ ከተማታት ሓይሊ ጸጥ ብበዝሒ ተዋፊሮም ይርከቡ ኤምባሲ አሜሪካ ካልኦት ኣካላት እውን ዜጋታቶም ካብ ዕጡቕ ምንቅስቃስ ዓበይቲ ኣኼባታት ክቁጠቡ ኣጠንቂቖም ኣለዉ ክቡራት ሰማዕቲ እቲ ሎሚ ዝጅመር ዘሎ ናይ ድምፂ መሃብ መስርሕ ክሳብ ምሸት ሰዓት 12:06 ፒኤም ክፋል ክፉት ኮይኑ ክውዕል እዩ ውጽኢት ዝምርጫ እዚ ንመጻኢ ዕድል ፖለቲካ እታ ሃገር ነቶም ዘይተረጋግኡ ዞባታት እንታይ ሓድሽ መልክዕ ከምዝዎም ኣብ ቀጻሊ መዓልትታት ዝረአ እዩ ዝኸውን ክሳብ እዋናዊ ወረታት ሒዝና ዳግማይ ክንምለስ ካናልናስ ላይክ ሼር ሳብስክራይብ ምግባር ተጸበዩና ሰላም መዓልቲ